السلام عليكم ليكيب بيلي تاكي معكم. نهار جديد، موضوع جديد وكونفيك جديده. اليوم كاين ان كليون دوموند عليا كونفيك بور مونتاج فيديو، هو يخدم ماشي بالبريمير برو كيما اللي فاتحو، يخدم بفيلمورا ويخدم باليستراتور سكتش اب. هاد العفايس يخدم لا بوبليسيتي بزاف، عنده بيجي شويه ضيق. دونك قال لي واش تبروبوزي عليا، بروبوزيت له هذا الاي 5 9400 اف. كان ماذا بيا نلقى 9600 الكا اف مي ما لقيتش، درنا الاي 5 9400. علاش ما رحتش العفسه الاولى؟ علاه ما رحتش ا ام دي؟ علاه ما رحتش ا ام دي اللي درايفر تاعهم ما راهمش ستابل، وبالواحد ما خاطيه جيمنج، خاطيه لي ميزاجور دو بيوس، خاطيه لي ميزاجور تاع لي درايفر. العفسه هذه تعيه، يقدر يصرالو الليتنسي في الرام تنقص باسكو الميزاجور تاع البيوس ماهيش كومباتيبل، تاع لا كارت مير ماهيش كومباتيبل. ما حش يعرف، هو ما حش يدخل للسيت زعما بار اكزومبل تاع ازوس كل خطره وي فيريفي. دونك رحت له الانتل باسكو بور لو مومون لي درايفر تاعهم راهم ستابل. هذه العفسه الاولى. العفسه الدوزيام علاه ما رحتش لا ديزيام جينيراسيون؟ على جال هاد السبب، لا كارت مير رحت له البي 365. لو كان رحت له البي 460 تستقام شويه. انا على خيرت حبيت لا كارت مير هذه باسكو جماعه المونتاج فيديو جينيرالمون يسحقوا لي اكسبانشن هادو تاع البي سي اكسبريس، يسحقوا شحال من وحده. على بها خيرت هذه اكزاكت. يسحقوا بون لا كارت جرافيك نديروها هنايا في 16 اكس تروازيام جينيراسيون، ويسحقوا جينيرالمون تاع اليو اس بي، يزيدوا لي يو اس بي 3.0 بور لي ديسك دور اكسترني اكسيتيرا، ويزيدوا تاني لي كارتسون. لي كارتسون يسحقهم بزاف باسكو يحبوا يسمعوا ينحوا تخيش هذاك لافايس. والكليون قال لي انا حنزيد لها كارتسون بي سي اكسبريس، دوك نخلي له لي تساع باش يزيدوا من بعدها. يسحقوا تاني ستوكاج بزاف. هذه فيها ام 2 هنايا الفوق باش لو يبان هاوليك سلوت ام 2 وسلوت ام 2 هنايا لتحت. على بها خيرتها. لي رام بون فيها تاع 4 لي سلوت تاع لي رام، دونك يقدر يلحق هنايا واقيلا حتى 64 جيجا نورمالمون 64 جيجا دي دي ار 4 اوف كورس. وهذا هو لو شوا تاعنا تاع لا كارت مير. كانت الازوس لي بريم البي 365 بلس. لي رام درنا له 16 جيجا 2 فوا 8 الرام اكسل. هذه العفسه العيانه برك فهذه انها 2133. مي قال لي راح يشري الهايبر اكس كومونداها مازال ما لحقش. هذيك تاع 4 فوا 8 جيجا، دونك هذه هو يديباني بها. اس اس دي نيتاك 256. قلت له اذا حبيت تزيد ستوكاج باسكو الفيديو راح يرفد بزاف كيما انا جبت لروحي. هاوليك دقيقه برك، جبت لروحي ويسترن ديجيتال بيربل هذا الكاتيرا باش ندير فيه لي فيديو تاعي. مي هو البيجي تاعو راه شويه ضيق، دونك زرب اس اس دي باسكو يسحق يخدم بها. لا كارت جرافيك عفسه دو باز. جبت له لا جي تي 1030 من عند ازوس، فيها 2 جيجا 2 دي ار 5. كي شدت في الانترنت على الفيلمورا قال لك يحتاج مينيموم لا جي تي اكس نورمالمون لا جي تي اكس في سيري 700. علاه ما حبيتش نجيب له سيري 700. هذه العفسه الاولى سي دي دي ار 5 جي تي اكس لي سيري 700 هذوك سي دي دي ار 3. ودوكا البري تاع هذه والبري تاع الاخرى بيناتهم 100000. جو بريفير يدي هذه ولا يدي الاخرى. ولي كارت جرافيك اغلبيتهم ما كاش. هذه راهي زايده في البري، راهي دير 23000. دونك راح تلعب دور في البي جي. نروحوا لو بواتي اللي خيرناه اليوم. نبداو ندخلوا لكم شويه الالوان فلاشان. خيرنا زيغماتيك تريبل، نورمالمون تريبل ماشي تريو، هذا تريبل. علاه خيرت هاد لو بواتي اكزاكت. انا ماذا بيا بعدا باسكو ادريسابل العفسه الاولى ادريسابل ار جي بي، دونك هما في السوسيتي راح يطفيو الار جي بي. فيه تيليكوموند تقدر تبدل الار جي بي. هذه العفسه الاولى اللي حبيتها وتريغلي لا فيتاس تاع لي فان. العفسه الدوزيام ما باليش اذا تبان لارياسيون تدخل منها على الكوتي. انا على بالي في لي سوسيتي جينيرالمون ما يحطوش لي بواتي تاعهم ما يحطوهمش الفوق كيما نديرو حنايا. باغ اكزومبل هاوليك في البي سي تاع خويا بواتي الفوق، بي سي تاعي البواتي راهو الفوق، دونك
الهواء يدخل مام، باسكو كاين دي بواتي يدخلوا الهواء من التحت، جينيرالمون من التحت سيرتو اذا كان فيهم الكلاص على لافون، اذا حطيتهم من التحت تحت الطابله ما يدخلكش الهواء من التحت، راح تكون الغمه بزاف ويدخل معاه الغبره. دونك خيرت له ان بواتي فيه لارياسيون من على الكوتي. كنت نحوس على نورمالمون الماشي فاي هذاك تاع فراكتال ديزاين، ما لقيتش او ناقص. نروحوا لاليمونطاسيون، جبت له الجيم ماكس، هذه نورمالمون اسمها الفي بي 600 واط موديلار. والعفسه اللي همتني بزاف سي كو 80 بلس برونز سيرتيفي. هانيك فوكس، هاي فوكس، هاي 80 بلس برونز سيرتيفي. وثاني قال لي حاب يدير ان ليسونس تاع ويندوز اوريجينال، هاي اللي كان مغطيها برك على كوتي باش ما يكوبي كود، ما عليناش. سمع اليوم الفيديو بالك راح يطول، ما على باليش باسكو حندير فيه الانستالاسيون دو ويندوز. كانوا هادو هما لي كومبوزون، ما نطولوش بزاف ونبداو في المونتاج. بون ليكيب عفسه برك، هنا وجدت لاكارت مير، درنا البروسيسور، درنا الفونتيلو، درنا لي رام. هضرت ديجا في الفيديو الاول كاع على كي تبرونشي هذا الهادر تاع السي بي يو. دوك نسيي نبين لكم عفسه. شوف عفسه الاولى هاولي كاين هادر هنايا، هذا اسمه سي بي يو فان 2، تقرا سي بي يو فان بصح باش تبان 2. كاين واحد اخر مكتوب الان، هذا الطربه هاوليك. وكاين هذا مكتوب فيه سي بي يو فان، هاوليك الان منا اسمها فيها 1 2 3، وهذا الرابع اللي مكتوب فيه اللي ماشي مكتوب فيه، مكتوب سي بي يو فان برك، هذا هو الزيرو، هذا اللي تبرونشي فيه. سينو يخرج لك ميساج ديرور كل ما تشعل اليونيتي تاعك، يخرج لك يقول لك باللي مانيش نديتيكتي في السي بي يو فان تاعك. هذه العفسه الاولى. العفسه الدوزيام باسكو في لي كونفيك اللي من قبل كاع خدمنا بالا 320 والاش 410 ولا الاش 310. كاين 4 سلو درام 1 2 3 4. جينيرالمون تحط في السلو اللي بعيد على الكارت مير بوحده، تخلي واحد موراه واللي موراه، هادو كل واحد شانل. كاين هاي اللي كاو يقول لك هنايا تخلي لي سباس بيناتهم باش تاكتيفي الديال شانل تاعك. هذا هو لو بوين. دوك نروحو نبريباريو لو بواتي. ليكيب هاوليك لو بواتي نحينا زجاج اكسيتيرا. عندنا عفسه ستاند ابس هضرنا عليهم ديجا، هادو من داك يجوا صفوره هاوليك هنا اصبر هادي تبان، كانوا يجوا صفوره في لي بواتي جديد راهم يجوا كحوله، ما عليناش. في لو بواتي هذا راهم برونشي 1 2 3 4 بصح لتحت 5 6. هذه لو بواتي داروها على اساس الكارت مال هذه اللي هنا اي تي اكس
وانا لا كارت مير اللي عندي اي تي اكس راح تعمر لي لو بواتي كومبلي. اذا كانت الفورما تاع لو بواتي تاعك من غير اي تي اكس، باغ اكزومبل يقول لك هنا ا تي اكس، ميكرو تي اكس ولا اي تي اكس كيما انا هاهم ليك مكتوبين، دير البرونشمون تاعك في ستاند اوفز هادو على حساب لا كارت مير تاعك. انا هاي ليك لا كارت مير تاعي بون ترو تاع حتى كاع ترو في النص واللي ترو الفوق زوج زوج وزوج راهم ديجا منسطالين. بلا ما ننساو نديرو الاي او شيلد في بلاصتو هنايا، اي جي في الباطا في الكارت مير ونحطو لا كارت مير تاعنا. هاي نبداو. بون هاليك انا حليت لاليمونطاسيون كاتبين في الباطا موديلر مي هي سيمي موديلر. الفرق بيناتهم موديلر ما يجيش خارجين منها هكذا لي كابل هادو تاع 24 بين وتاع ال 8 بين تاع بروسيسور يجو كومبليت ديتاشي. هذه راهي سيمي موديلر ونديرو غير العفايس نسحقوهم في لي كابل برونشي غير واش تسحق. هنا عندنا ان كابل فيه دو مولكس، هاوليك المولكس فيه واحد ساطا، هذا فيه دو مولكس واحد ساطا، وهذا سي لو ويبين تاع لا كارت جرافيك. بون كارت جرافيك تاعنا وقت ما تسحقش دونك هذا ما نبرونشيوهش مي نعطيه لي كليون تاعي. هادو اللي نبرونشيوهم بين زوج باسكو عندنا الكونترولور انا برونشيناه تاع الار جي بي دوموندي لنا مولكس وراهو كاب هاوليك. الساطا اذا حيدير دير واحد اخر تخليلو كابل واحد اخر ليه، والاساس دي تاعنا يسحق ساطا دونك نسحقو بور لو مومون نبرونشيو هادو
كارت جرافيك مازال ما شفتش اكزاكت، واقيل تحق واقيل ما تحقش، دوك نشوف. ايكيب، لحظة الحقيقة، دوكا يبان the moment of truth. هاي اللي كلينيتي كملنا مونتاج، نعبزو دوكا وراهو الاون بوتن. هاي ليك كنشوفو دايما درنا سينيال اوب. هاي ليك عندنا السيجنال هنا، يقول لك راح ندخل لبيوس. بون هذا الديسك فيه ويندوز ديجا، يدخلنا الويندوز ديريكت. نعاود الريديماري برك اون سي جامي دقيقه برك، نورمالمون جامي تريديماري كي يدخل ويندوز هكذا، بصح حنا نعاودو ريديماريوه باش ندخل لبيوس برك. هاي ليك نعبز F2 في الكلافي. ورانا دخلنا لبيوس سبورت. هاي ليك ما باش لا يبان. ديتيكت لنا بروسيسور i5 9400F 2.9 جيجا هرتز. ما عليناش. الرام تاعنا 16 جيجا DDR4 2133. SSD تاعنا نيطاك 256. هاوليك يعطيك التمبيراتور تاع لاكارت مار. العفسه مليحه في البواتي هذا كيما قلنا. فيه 3 فونتيلاتور في لافون، دونك الاير فلو يدخل على الكوتي يروح لي كومبوزون، وحده في لاريير كيف RGB تخرج السخانه هذيك على برا. 3 انتيك وحده اكزوست. اذا درتو الجيمنج هاوليك بواتي ما شاء الله باهي. وعندنا هذه تجي معاه لا تيلي كوموند، نحبو نبدلو زعما نديرو RGB. هوب الحفله هاي ليك. فيه بزاف لي مود نورمالمون. هاي ليك فيه هادي وانا لوبسيون اللي درتو على جالها هي هاد القفله. هي هوب لي فونتيلو يمشو كلش طافي. على حيديروها تحت البيرو ولا باش ما ديرونجيهمش، بالك يخدم في الليل ولا ما على باليش.
ما يجينيش هكذا. مي حنايا for the sake of this video نديرو الحفله. هاي ليك بون. عرف سي امبورطون ثاني ان فلاش ديسك مينيموم 8 جيجا. غرافي فيه الويندوز 10 تاعك بيرني في هذا الفلاش ديسك. نحوه حطه من الفوق. ريديماري لو بي سي. اوكي نعاودو ندخلو البيوس نعبسو F2 في الكلافي. نروحو هنا البوت منيو نخير هاوليك الفلاش ديسك تاعي اداتا. نكليكي فيه خطره دوكي بوتي لي. ما راحش ندير انستالاسيون ويندوز في هاد لا فيديو، ما يكفينيش الوقت. راح نستاليها رابيدمون باسكو مولاها غدوه يجي يديها صباح ان شاء الله. راح ندير لكم فيديو واحد اخر على ويندوز. عم باش حنختار نقول ندير فيديو على الويندوز وما نديرش من الله غالب. المره الجايه ان شاء الله نوعدكم ندير لكم ان فيديو على الويندوز سبيسيالمون. وكان هذا هو الفيديو تاع اليوم. اذا عجبكم ما تنساش دير جام، تابوني وتبارطاجي مع لي زامي تاعك. اون سي جامي عندك واحد حاب يدير ان كونفيك تشبه لهذه، ولا عنده دومين كيما هذا، عنده كونفيك كيما هكذا، يقدر يبدا بها. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.